به استقالة زياد الجزيري. اول حاجة نحب نقولها، نقول له شكرا يا زياد الجزيري على تقديم الاستقالة، لأنه الشعب التونسي والجمهور الرياضي التونسي ما عندوش مشكلة مع زياد الجزيري، وبأكثر واحد ربما أنه محبوب ويحبوه برشا توانسة هو زياد الجزيري، من خلال القليب اللي تلعب بيه، اللي تلعب خاطر تلعب بقليب، وشاهد الناس الكل انك تلعب بقلبك وبكل جوارحك، وهذا اللي خلى الناس تحبك. ونزيد نقول لك حاجة أخرى، أنه برشا ناس باش تزيد تحبك أكثر على تقديم الاستقالة هذه. وهذا راه مش يعني خروج زياد الجزيري وهك الناس اللي تصطاد في الماء العكر انه سيقع عقاب كل من هو من الساحل ومن l'Étoile، انه باش يكون في الجامعة وانه باش يستخلوا ونخلوا الجامعة الناس اخرى اللي محضرة روحها، وربما اني باش تجي تخدم مصالح équipe ات على حساب l'Étoile وعلى حساب الفرق اللي طايحه. ما هوش هذا الهدف، ما هوش هذا الهدف. الهدف هو اكبر، الهدف انه نحن باش نعاودوا نراجعوا رواحنا ونبنوا بناء صحيح، بناء صحيح، لانه ما نكذبش عليكم، وهذا هو الواضح والجمهور الرياضي كله عارف، الاقطاب المتنافسه في الرياضة التونسيه، اللي هو الساحل واللي هو تونس العاصمه، بالطريقة دي رانا ما عندنا وين باش نوصل. هذا واقع، راه واقع يعرفوه الجمهور الرياضي كله يعرف. وسياسة المكماك وخلي تو نسيب لك وسيب لي وبرا نجيبوا فلان باش نخدموا به مصالحنا، نحاها من بالكم. انا بالمناسبة نعاود مرة اخرى نقول لزياد الجزيري احسن حاجة عملتها.